هاك صاحبتك وراجلها راه تعطلوا. وغير صبر، راه ما بقى والو ويجيو. شوف، عندك تحشمني معاهم، راه خاصك تكون classe وتبان لاباس عليك. شوف، بلا ما يحتاج نوصيك، خاصك تبان لاباس عليك و classe قدام صاحبتي وراجلها. كوني هاني، غادي نحمر لك وجهك. السلام عليكم، اهلا بخير، اهلا بخير. سلام استاذ. تحياتي، مرحبا مرحبا، تعطلتوا. كنا كنسيقوا الدار، كنا كنسيقوا الفيلا، كنا واقفين على الخدامة كيسيقوا الفيلا. كون علمتيني كون جيت سيقت معاكم. بغيت نقول عندي شركة ديال هادشي ديال ال ménage، نصيفط لكم شي 100 خدام يعاونكم. لا، انا واخا عندي الفلوس متواضع، ما كنفوتش 50 خدام. قليله قليله. شي normal الله يحفظك، شي برميل ديال ال normal، شي café crème. مرحبا سيدي. انا بغيت عصير. غالي العصير. جيب ليها برميل ديال العصير. مرحبا. قول لي السي عثمان، فاش كتخدم؟ انا في centre d'appel. بغيت نقول عندي وزين ديال الهضره، وانت؟ انا ما محتاجش نخدم، عندي املاك كثيرة. عرفتي هذيك الارض الكبيرة اللي في الدخلة ديال الرباط اللي كطلع على البحر؟ عرفتها. هذيك راه ديالي. وانت شنو عندك؟ شفتي الارض ديالك؟ اييه. البحر اللي كطلع عليه ديالي. تبارك الله. صافي تقاداو ليك. انا عندي النص مارينا ديال سلا. النص الاخر ديالي. عندي اوتيل فوق الجبل. الجبل ديالي. عرفتي الصيف اللي فات دوزنا في مالديف، الشركة ديال الطيارة اللي مشيتو فيها ديال راجلي. عندي يخت. عندي باخره. عندي لامبورغيني ومايباخ. عندي مركبة فضائيه. عندي سبع. عندي الزهر. عندي واحد الغرض خاصني نمشي نقضيه، خلصوني باش نمشي. شحال عندنا؟ 150 درهم. نسيت البسطام. تكلف السي عثمان. سبحان الله، كنتشابهوا بزاف ديال الحوايج انا وياك. حتى انا ما جبتش البسطام ديالي. عادل، هبط ديك ال rideau وعيط على البوليس. لا استاذ، الله يخليك، خلينا غير نتفاهموا. ما عندنا فاش نتفاهموا، امول البحر.